Welcome to Tell Me How. This is the second video, part 2 video من اللي احنا كنا بدأنا نحله, which is Physics O Level November 2018 exam. احنا وقفنا عند السؤال رقم 15. We solved the question number 14, the last video. And in this part 2 video, we're going to start with question 15, which says, a metal lid fits tightly on a glass jar. الليد معناها الغطا بتاع الجار بتاعي. فأنا لو عندي هنا الجار ده, الجار بتاعي, الغطا اللي فوق ده بنسميه الليد بتاعنا. طيب, فبيقول لك which process makes it easier to remove the lead from the jar. لو الليد اللي فوق ده قافل جامد جدا على الجار. ساعات الواحد لما بيحط جار مثلا جوه التلاجة بيطلع جار يجي يفتح الليد مش عارف يفتح الليد خالص. ده بسبب ايه؟ بسبب ان الليد دايما غالبا بتكون معمولة من ميتال والجار بيكون معمول من الازاز. الميتال معروف ان هو expand with heat and contract when this heat is lost. طبعا لما when you cool it down الليد contract, الليد اللي هو الميتال يعني الميتال بارت, ولو انت سخنته هيبدأ يريلاكس تاني, هيبدأ expand تاني. طيب, فانا طلعت الجار من التلاجة لقيته ان هو قافل جدا. لو انا جيت عايز افتح بقى الجار ده فمحتاج اعمل ايه؟ هل محتاج اسقع الليد ولا اسخن الليد؟ الاجابه طبعا معروفه ان انا لازم اسخن الليد, لان الليد ساعتها هيكسباند فهيوسع فيبقى اسهل ان انا اشيله من الجار. فالاجابات اللي عندي هنا, اول اوبشن نمبر A بيقول لك cool the lid only. طبعا لا, انا if I cooled it هتمسك اكتر واكتر لان هتعمل لها contraction فهتمسك اكتر في الجلاس. put the jar and the lid in the refrigerator, ما هي نفس المعنى برضو لا. warm the jar only, طبعا لا, انا if I warm the jar الجار نفسها هتexpand فبالتالي هتخبط في الليد اكتر, هتمسك في الليد. لا, انا عايز اسخن الليد واسيب الجار ساقع, الجار نفسه يبقى ساقع فيكونتراكت والليد هي اللي تسخن فتوسع فاقدر افك الليد من فوق. فالاجابه طبعا هتكون ان انا I should warm the lid only, which is D. Question number 16 بيقول the specific heat capacity of lead is 130 joule per kilogram degrees Celsius. The specific heat هي حاجة أو بارامتر معين لكل ماتيريال بيعبر قد إيه الماتيريال ده محتاجاه من هيت انرجي عشان درجة حرارتها تزيد. يعني مثلا انا عندي في حاجات معينه لما اجي اسخنها بديلها هيت جامده جدا, لما بعد كده اجي امسكها الاقي نفسي الاقيها مش سخنه, زي مثلا الخشب. مش كده دايما لما تيجي تقلب while cooking your food بتقلب بمعلقه خشب, لان انت ممكن تحطها في الهيت ولكن السبيسيفيك هيت بتاعه الخشب عاليه جدا فتلاقي ان مفيش درجه الحراره ما بتتاثرش, محتاج هيت كبيره جدا عشان يبدا الخشب نفسه يسخن. لكن لو مسكت معلقه حديد او معلقه معدن العاديه الستانلس ستيل اللي بناكل بيها وحطيتها في كوكينج بان سخنه, هتلاقي المعلقه في ثواني سخنت هي كمان. يبقى معنى كده ان هي محتاجه هيت قليله قوي بحيث ان هي تسخن. فالسبيسيفيك هيت بيبين لك قد ايه هيت انت محتاجه لكل كيلو جرام من الماتيريال اللي معاك دي. فانت هنا بيقول لك ان انا عندي الليد محتاج بس 130 جول عشان درجه حرارته تعلى بايه, ب 1 ديجري سلسيوس. ده لو انا عندي 1 كيلو جرام من الليد. هي دي معنى كلمه السبيسيفيك هيت. فهو بيقول لك انا عندي 150 كيلو معايا 0.5 كيلو جرام, يعني انا عشان اسخن 1 كيلو جرام محتاج 130 جول, فانا هنا عندي نص, فانا هحتاج النص تقريبا. وعايز اسخنها بدل ما اسخنها درجه واحده, انا عايز اسخنها 10 درجات. تمام, مش 10 درجات, هسخنها من 10 ل 35 which is the difference هيكون 10 minus 35 اللي هو تقريبا 25 degrees Celsius. فعشان اعرف الهيت اللي انا محتاج عشان اسخن النص كيلو ده قد ايه, لازم ابقى فاهم يعني ايه specific heat. انت ممكن تبقى حافظ الايكويجن سهله جدا, ان تبقى حافظ ان الكيو which is the heat given اللي هي in joules بيساوي الماس بتاع الاوبجكت اللي انت شغال بيه اللي هو في حالتنا هنا نص كيلو جرام times ال specific heat capacity given which is 130, ال specific heat اللي هي CP اللي هنا في الحالة دي 130 times الدلتا T. عندنا هنا دلتا T 35 minus 10 which gives you 25. تمام, فيبقى أنا عندي 0.5 times 130 times 25 which is the answer number A. هي دي الإجابة بتاعتنا. عشان تفهم معناها من غير ما تحفظ الايكويجن, انا محتاج عشان ارفع درجه حراره 1 ديجري سلسيوس ل 1 كيلو جرام محتاج 130 جول. طب انا عندي هنا نص كيلو, فانا هضرب نص في 130 لان المره دي انا نص الكيلو, مش هنا ده للكيلو. ودرجه الحراره عندي مش 1 ديجري, انا عايزها
25 degree change in temperature من ال10 لحد ال35، فهضرب في ال25. ممكن تحفظ الايكويشن وممكن تفهم الايكويشن. انا شايف ان انت يبقى عندك التو اوبشنز، انت حافظ وفي نفس الوقت فاهم الحل بتاعك. السؤال اللي بعد كده رقم 17 بيقول a cold solid is placed on top of a hot solid. يبقى انا عندي هنا في solid معين is cold، فده ال cold solid، حطيته on top of a hot solid، فده ال hot solid بتاعي. طبعا احنا عارفين ان الحرارة بتمشي من السخن للبارد، فهو بيقول لك كده برضو ان thermal energy flows from the top from the hot solid to the cold solid، من الهوت اللي هو اللي تحت للي فوق. فبيقول لك ليه بيحصل كده، ايه الاكسبلانيشن لده؟ اول اوبشن عندك بيقول ان the hot solid expands، فبالتالي the molecules move further apart، فده السبب ان الحراره بتتحرك من حته لحته. الاجابه طبعا مش كده، هي طبعا الهوت سوليد بيكسباند، مش ده السبب نقل الحراره من الهوت ميتال للكولد سوليد اللي فوقيه. طيب هل هي بسبب ان الانرجي is passed from one molecule to the next؟ الاجابه صح. ليه؟ لان when I heat an object، الاوبجكت الهوت ده، الموليكيولز اللي جوه بتفايبريت، بتبدا تفايبريت. انا لو بص عملت زوم ان جوه هنا هلاقي ان الموليكيولز عماله تفايبريت اب اند داون، وجنبيها هنا موليكيول تانية. فكل موليكيول او كل اتوم بتفايبريت اب اند داون، بتخبط الموليكيول اللي فوقيها فبتفايبريت هي كمان اب اند داون. وكل ما سخن اكتر كل ما الفايبريشن ده يكون اكتر واكتر، فبالتالي درجة الحرارة بتوزع على الجسم كله، انها بتخبط في the other molecules اللي جنبيها فبتخليها تفايبريت. طبعا الموليكولز هنا عند الانترفيس ما بين الكولد والهوت سيرفيس بتبدا تخبط الاتومز اللي فوقيها كمان، فبتسخن الكولد سيرفيس، فالانرجي الفايبريشن الانرجي بتبدا تتنقل من one molecule to another. فالاجابه الصح هي فعلا B، which is that the energy is passed from one molecule to the next. Heat always rises, which is the option number C. ده اجابه يعني مفيش اجابه تقريبا، يعني مفيش حاجه heat always rises. لا الاجابه it's not that the heat always rises، لان الهيت ما بتطلعش لفوق، الهيت ممكن تتحرك من فوق لتحت لو الجسم السخن كان هو اللي فوق، فمش شرط ان بسبب ان الكولد فوق فالهيت طلعت لفوق لوحديها. والاخر اوبشن ان الموليكيولز are free to move randomly through solids. الاجابه طبعا غلط، لان الموليكيولز اصلا they're not free to move randomly، they just move up and down or يمين وشمال. it's just a vibrational motion in its place، ما بتتحركش randomly زي الميه او زي الجاز molecules. فطبعا الاجابه بتاعتنا هي B في problem number 17. السؤال اللي بعد كده رقم 18 بيقول which term is the number of crests of a wave passing a point per second. طبعا اول سؤال يعني ايه كلمه crest؟ crest دايما عكسها بنسمعها دايما crest and trough. الكريست هي الماكسيمم بوينت لاي ويف، دي الكريست، والتراف هي اللي تحت دي. طبعا المسافه ما بين كل كريست وكريست او ترا وترا او اي تو سكسيسيف بوينت بنسميهم الويف لينث. خلاص، فده البوينت اللي عندها بدأت الويف، ودي البوينت الويف بدأت تتكرر تاني عندي، فدي بنسميها الويف لينث. الفريكونسي معناها عدد البوينتس اللي بتعدي او عدد الويفز اللي بتعدي في الثانية الواحدة. فأنا هنا عشان أمشي من بوينت لبوينت، من كريست لكريست أو من تراف لتراف، دي بنسميها الويف لينث، أو دي الويف الكاملة بتاعتي من هنا لهنا. أو ممكن نقول إن هي من تراف لتراف، مثلا زي من هنا لحد التراف التاني، فمن هنا لهنا. أوكي، فدي بنسميها برضو ويف. من كريست لكريست او من ترا لترا دي بنسميها الويف الكامله اللي بتعدي في الثانيه الواحده، دي بنسميها الفريكونسي. الفريكونسي هي عدد الويفز اللي بتعدي في الثانيه الواحده، واليونت بتاعتها بتكون بالهرتز. فالاجابه هنا بيقول لك the number of crests of a wave passing a point per second، هو دي اللي بنسميها الفريكونسي. فالانسر بتاعتها طبعا هتكون بي. فانا مثلا لو انا ثبت البوينت دي وقعدت اعد الويفز اللي عماله تخبط هنا، الكريست اللي بتخبط، كل كريست بتعدي الوقت بينها وما بين الثانيه، هو ده بنسميه البيريودك تايم. عدد الويفز اللي بتعدي في الثانيه الواحده او اللي بتخبط الوال دي كل ثانيه، دي بنسميها الفريكونسي. فالاجابه بتاعتنا هنا بي، لان السؤال بيقول لك the number of crests of wave passing a point per second. دايما بتبقى حاجه per second هي بتكون الفريكونسي، والفريكونسي هي number of cycles per second. Question number 19 بيقول the diagram shows a thin convergent length of focal length f. Where must the object be placed in order to produce a real image in the position shown? طبعا الفوكال لينث هو ايه يا جماعه؟ الفوكال لينث هو اللينث
اللي هو F اللي هو specified هنا، ده البوينت اللي عندها دايما اللايت لازم يعدي يقطع الهوريزونتال لاين ده الهوريزونتال لاين بتاعي. فأي object أحطه في أي حتة between points A B C and D، لو أنا هعمل له أشوف اللايت ريز بتاعته، لازم اللايت تكونفيرج وتعدي في البوينت دي اللي هي بنسميها الفوكال بوينت، وبعد كده تتجمع هنا الناحية التانية عند الريل ايمج الناحية التانية هنا مقلوبة inverted طبعا. الدرس ده شويه طويل ان احنا نشرح كل الانواع بتاعته، بس لسه انت لازم تكون حافظ conditions معينه او cases معينه. في كيس لو الاوبجكت موجود بالظبط عند 2f، يعني المسافه دي مثلا لو قلنا ان هي f، فالمسافه لو ضربناها في 2 اللي هي 2f، لو انا حطيت الاوبجكت هنا عند a which is 2f، الايمج بتتجمع الناحيه الثانيه برضو عند 2f. فالحاله دي الاوبجكت لازم يكون محطوط فين؟ الاوبجكت لازم يكون محطوط عند A عشان لو which is 2f الناحيه الشمال، عشان يتجمع عند 2f الناحيه اليمين بس inverted لازم يكون عند نفس المسافه 2f، يعني 2f هنا تطلع لك 2f هنا. طب what if الاوبجكت is not at 2f بالظبط، مثلا الاوبجكت is at more than 2f، مثلا لو انا حطيت الاوبجكت in the case مثلا هنا اوكي بعيد شويه، هنلاقي ان الاوبجكت بينفرت ما بين الاف وال2f الناحيه الثانيه. اوكي دي another case. لو for example الاوبجكت محطوط هنا، خلينا نحط لون تاني، الاوبجكت محطوط هنا ما بين الاف وال2f، هيتجمع هنا بعد ال2f، فهي شويه ليها كذا كيس، انت لازم تبقى حافظ الكيسز. واحده من الكيسز المشهوره قوي ان انا عند 2f يكون بيطلع لي 2f الناحيه الثانيه. This is the only condition which is at A. ف where must be the object be positioned which is at A، لان انا الناحيه دي 2f والايمج الناحيه الثانيه جت برضو عند 2f. في برضو واحده من الكونديشنز المعروفه اللي لو انا حطيت الاوبجكت بالظبط عند الفوكال بوينت هنا مش هيطلع لي اي حاجه، يعني عند سي المفروض ما يطلعش ايمج الناحيه الثانيه، ده بسبب ان اللاينز they do not converge او they do not intersect at all، بيفضلوا parallel مع بعض. دي ممكن نعمل لها فيديو لوحديها ونشرح كل الكيسز بتاعه الكونفرجن لينس، بس for this فيديو او for this case اللي احنا فيها دلوقتي تحفظ دي مهمة جدا، ان 2f الناحية الشمال بيطلع لي 2f الناحية اليمين which is the easiest case عندنا هنا في الكويستشن ده which is 19. الانسر بتاعتها تكون A، ف A هي الانسر بتاعتنا. Question 20 بيقول while light is dispersed by a prism compared with the blue light a red light بيحصل له ايه؟ لو انا رسمت البريزم بتاعي مثلا، ده البريزم بتاعي وجاي لي لايت من هنا which is white light جواه كل الالوان، الريد كولر خلينا نقول ده نرسمه بالاسود عشان ده الوايت لايت، ما عندناش طبعا لو رسمنا بالابيض مش هيبان، فالوايت لايت اللي هو شايل كل الالوان خلينا نرسمه ان هو بالاسود، ده الوايت لايت بتاعي. الوايت لايت ده بيكونفيرج بالالوان كلها ريد اورنج يالو جرين بلو انديجو فايولت وهكذا بالترتيب ده. هنلاقي ان الليست ريفراكتد لايت هو الريد، اول واحد هتلاقي الانجل بتاعت الريفراكشن بتاعته تقريبا زيرو، مش كبيره خالص. واكتر لايت which is the blue light هو بيحصل له the largest refraction هو البلو لايت. فالريد لايت الفريكونسي بتاعته قليله مقارنه بالبلو مقارنه بالفايولت، فكل ما اروح ناحيه البلو كولر كل ما الريفراكشن بيكون اكتر، وكل ما بالتالي السبيد تكون اكبر برضو لان هم بيخرجوا في نفس الوقت، فهنا ده بياخد مسافه اطول من اللي بياخدها الريد لايت، فالسبيد بتاعت الازرق بتكون اكتر من الاحمر. فالاجابه عندنا هنا هنقول ان الريد لايت المسافه اللي بيمشيها اقل، فبالتالي هو ماشي سلور ان هو بيمشي مسافه قليله في نفس الوقت. وتاني حاجه الريفراكشن بتاعه اقل لان الانجل بتاعته ما اتغيرتش قوي، الوايت لايت مشي الانجل بتاعته ما حصلهاش ريفراكشن جامد قوي. فالاجابه بتاعتنا for red compared to blue هي A، لان it's slowed down less than the blue light، وفي نفس الوقت الريفراكشن بتاعها اقل من البلو لايت، فده الاجابه بتاعتنا. Question 21 بيقول what is the approximate value for the speed of light in air divided by the speed of sound in air. دي حاجة لازم نبقى احنا حافظينها شوية as a physicist، لازم يبقى عندك سنس الأرقام شوية، مش لازم تبقى حافظ الرقم بالظبط بس انت تبقى عارف تقريبا ان ال speed of light هي 3 times 10 to the power 8 meter per second، يعني 300 مليون متر per second. ليه 300؟ لان انا حطيت صفرين وفبقى عندي 6، فانا عندي 300 مليون. اوكي فده او 3 times 10 to the power 8 meter per second.
السبيد اوف ساوند تقريبا 300 برضو وشويه، بس مش 10 to the power 8، هي 346 متر بير سكند. مش هتبقى حافظ 346 بالظبط، بس هي تقريبا 300 متر بير سكند. فهي 300 يعني فيها جنبيها صفرين، يعني ممكن نكتبها بالطريقه دي 3 times 10 to the power 2 متر بير سكند. الريشيو بينهم طالما هما انت بتقارن حاجتين ليهم نفس اليونت which is speed، فطبعا الريشيو بتبقى يونتلس مفيش يونت، فالمتر بير سكند بتروح مع المتر بير سكند، الثلاثه هتروح مع الثلاثه، هيفضل عندي 10 باور 8 على 10 باور 12. لو انا بقسم باورز دايما بعمل لهم ماينس بعض، فانا عندي 10 to the power 8 divided by 10 to the power 2 اكني بالظبط بقول 10 to the power 8 minus 2. دي رول لازم تكون عارفها. ف 8 minus 2 هتكون 6، فالاجابه عندي هتكون 10 to the power 6. فده السنس اللي لازم يكون عندك as a physicist لما تحاول تقارن الارقام. فانت كده ممكن تفهم ان ال speed of light is 10 to the power 6 times the speed of sound. فسرعة الضوء is 1 million times faster than that of sound in air. تمام، سرعة الضوء مليون مرة أكبر من سرعة الصوت. سرعة الضوء مليون مرة أكتر من سرعة الصوت. السؤال اللي جاي ده سؤال شوية فيه حفظ، لازم تبقى حافظه. وبرضو الفيزيست مش لازم يكون طبعا في حاجات لازم يكون فاهمها، في حاجات معينة لازم يكون حافظها زي السبيد اوف لايت هي تقريبا 3 times 10 to the power 8، الساوند سبيد 3 times 10 to the power 2. في حاجات معينة لازم نحفظها. والسؤال اللي جاي ده برضو بيختبر حفظك لأرقام معينة as a physicist لازم تكون متسجلة في دماغك. فهنا بيقول لك what are the lowest and the highest frequency the human being can be able to hear. فدي احنا حافظينها ان اقل frequency of sound ان احنا ممكن نسمعها هتكون 20 هرتز، واعلى frequency ممكن نسمعها هتكون 20 كيلو هرتز، ودي الاجابة بتاعتنا على طول سي. خلاص، اي فريكونسي اعلى من كده ما بنقدرش نسمعها، اي فريكونسي اقل من كده برضه ما بنقدرش نسمعها. في حيوانات تانية عندها القدره ان هي تسمع فريكونسيز اعلى من 20 كيلو هرتز زي الفئران مثلا. فعشان كده انت لو عايز تموت فئران موجوده في مكان معين فبتبدا تحط ديفايس بيطلع فريكونسيز عاليه جدا، انت بتسمعهاش كهيومن بينج فما بتضايقكش، بس بتضايق الفئران فبتطردهم. وعلى العكس في ويفز اقل من ال 20 كيلو هرتز حيوانات تانية بتقدر تسمعها زي الكلاب، احنا ما بنقدرش نسمعها. عشان كده الكلاب ممكن تبدا تحس بالزلزال بدري شويه عن البني ادم. في حيوانات معينه تقدر تحس بالزلزال لان بيجوا على فريكونسيز قليله شويه. السؤال اللي جاي بيقول لك رقم 23 الالترا ساوند has a number of uses in engineering والميديسن. فعايزين نعرف ايه من الاوبشنز اللي موجوده دي is not a use for ultrasound. ممكن نستخدم ultrasounds في كذا application زي ما قلت لكم، مثلا ان احنا نطرد الفئران. الاكزامبل التاني هنا ده بيقول لك ان هو كانت be used for cleaning. الاجابه yes، ان في ناس بيستخدموه في الكليننج ممكن بره في بلاد معينه. بيبقى بتيجي شركه نظافه بتطلع عندها جهاز بيطلع مايكرو بيطلع مايكرو بابلز. المايكرو بابلز دي اللي بتطلع في الميه بتطلع بسبب ايه؟ بسبب الترا ساوندز بتطلع من الجهاز. فالالترا ساوندز دي رايحه بفريكونسيز عاليه جدا فبتعمل بابلز صغيره جدا بيسموها مايكرو بابلز، بتبدا تشيل الدست وبتعمل فاكيوم بابلز صغيره جدا وبتشيل الدست من على السيرفيس بتاعي، فبتشيل الفيري فاين بارتكلز اوف دست. فالاجابه ان هي بتستخدم في الكليننج، فدي حاجه صح. هو بيسالك هنا not used for مش used for، فخلي بالك هو حتى عملها لك بالبولد. فالاجابه صح مش هي اللي عايزينها، احنا عايزين الاجابه الغلط. طيب هل بنستخدمها في بريناتال سكاننج؟ الاجابه صح. بريناتال معناها قبل الولاده، يعني ان انت تقدر تشوف البيبي جوه بطن امه. فالاجابه دي طبعا تسمعها دايما ان بيستخدموا الالترا ساوند عشان يشوفوا البيبي جوه بطن امه. فده ازاي ان الويفز بتاعه الساوند اللي طالعه من الالترا سونيك ويفز دي بتبدا تعدي من جوه الجلد وبتخبط في الرحم وبتخش جوه عند البيبي وبيحصل لها ريفلكشن من البطن وبترجع تاني للجهاز. فالجهاز بيقدر يحسب الفرق الوقت اللي وصلت فيه، ومن فرق الوقت ده يقدر يحسب المسافات ويبدأ يكون صورة اللي جوه بطن الام. فبنستخدم الالترا ساوند في الموضوع ده. فالاجابه هنا ان الالترا ساوند بنستخدمه فيها، فمش دي الاجابه بتاعتنا. هل بنستخدمه في الكواليتي كنترول؟ الكواليتي كنترول اللي بيستخدموا الالترا ساوند دي اجابه صح. بيودوا الساوند ويفز برضو جوه الجهاز عشان يتاكد ان كل حاجه المايكرو بارتكلز اللي جوه الجهاز ده موجوده في مكانها الصح. لو انا عندي جهاز الكترونيك ديفايس مثلا وعايز اتاكد ان كل حاجه موجوده جوه في مكانها، فببدا ابعت ساوند ويفز
الترا ساوند ويفز بفريكونسيز عاليه جدا بتخبط جوه وترجع تاني للجهاز بتاعي. فالايكو اللي بيرجع لي ده من التايمنج بتاعه اقدر اعرف المسافات اللي خدتها قد ايه، واقدر اعمل بيكتشر للي جوه من غير ما افتح الجهاز واشوف ايه اللي جوه. فبنستخدم الالترا ساوند في الكواليتي كنترول. الحاجه اللي ما بنستخدمش فيها الالترا ساوند هي sterilizing the medical equipment، لان الالترا ساوند بتعمل كليننج ولكن ما بتقدرش تقتل الميكروبز اللي موجوده على السيرفيس بتاع حاجه. فعشان كده احنا ما بنستخدمهاش عشان نعمل ستيرلايزنج للميديكال ايكويبمنت. ودي الاجابه بتاعتنا، دي الحاجه الوحيده من الاربع حاجات اللي محطوطه في الاوبشنز اللي الالترا ساوند ما بيستخدمش فيها. فالاجابه بتاعتنا هتكون دي. سؤال بعد كده رقم 24 بيقول which diagram shows the electric field around an isolated positive charge. طبعا الاجابه بتاعتنا هنا على طول اول ما تبص على حاجه زي كده هتقول ان هي بي، لان احنا عارفين ان الالكتريك فيلد بيطلع من البوزيتيف تشارج وبيخش للنيجاتيف تشارج. فاللي طالع مني هنا دي الاوبشن الوحيد عندي هنا البوزيتيف تشارج. هنا زي ما انتم شايفين هي داخله لجوه، فده المفروض يحصل في النيجاتيف. فالاجابه بتاعتنا على طول بي. اجابه دي ان سي طبعا ده مش الكتريك فيلد للاسف، ده المagnetic فيلد. لو انا عندي كارنت ماشي جوه الواير ده والواير ده لجوه البيبر، فلاقي ان المagnetic فيلد عامل كلوك وايز دايركشن، زي الاجابه رقم سي مثلا. فده لو هو بيسال على المagnetic فيلد وفي كارنت داخل لجوه البيبر. ولكن هنا بيسال على الالكتريك فيلد، فالالكتريك فيلد بيطلع من البوينت تشارج which is positive وبيخش جوه للبوينت تشارج which is negative. احنا في الحاله بتاعتنا هنا الاجابه هتكون بي، لان هو بيسال على الالكتريك فيلد لبوينت تشارج positive، فلازم تكون خارجه لبره، لازم تكون خارجه لبره. السؤال اللي بعد كده بيكمل لفهمك للسؤال اللي قبليه which is 24. السؤال رقم 25 بيقول an electric field is formed between two isolated equal and opposite charges. احنا عارفين ان التشارجز بتطلع من البوزيتيف تروح للنيجاتيف. فهو بيقول لك بالنسبه للبوينتس x and y عايزين نعمل comparison بالنسبه للفيلدز في البوينتس دي. طبعا الالكتريك فيلد بيبقى طالع من البوزيتيف اتجاهه خارج لبره ورايح للنيجاتيف بيبقى داخل على النيجاتيف. فبيبقى ماشي كده وماشي كده وماشي كده، وبنقعد اللاينز تبعد عن بعض اكتر واكتر لحد ما توصل تاني ومن الناحية التانية وهكذا. فزي ما انتم شايفين اللاينز هنا بتبقى الدنسيتي بتاعتها كبيره جدا. اتس دنسيتي يعني ايه؟ يعني ان عدد اللاينز او الفلكس معناها عدد اللاينز اللي بتعدي في الاريا المعينه اللي عندي. ف how does the field at x compared to the field at y؟ هنلاقي ان طبعا عند الواي هنا عدد اللاينز اللي بتعدي اكتر بكتير من اللاينز اللي بتعدي عند الاكس. فطبعا it's stronger at y than it is at x، والاثنين طبعا في نفس الاتجاه لان هي من الشمال لليمين مفيش تغيير في الاتجاه. فهنقول ان الاجابه بتاعتنا طبعا هتكون دي، لان it's weaker at x than at y طبعا، بس الاثنين ماشيين في the same direction. it's weaker and it's the same direction. السؤال اللي بعد كده سؤال رقم 26 بيقول a positively charged rod is close to an isolated metal sphere. هو ما لمسش الميتال سفير. الميتال سفير طبعا بتبقى نيوترال. يعني ايه نيوترال؟ يعني فيها positive charges فيها negative charges، بس عدد التشارجز اللي جوه قد بعض، البوزيتيف قد النيجاتيف. and the sphere is earthed as shown. earthed يعني ايه؟ يعني متوصله للجراوند، واي حاجه متوصله للجراوند بتسحب التشارجز على طول. تمام؟ ده لازمه الجراوند. الجراوند بيسحب اي تشارج، لو عندي نيجاتيف تشارج بيسحبها، لو عندي بوزيتيف تشارج بيودي لها نيجاتيف تشارج عشان نيوترلايز ات، بس لازم يلغيها. لو انا عندي بوزيتيف تشارج بتتمحي، لو عندي نيجاتيف تشارج بيسحبها وبيمحيها برضو جوه الجراوند بتاعتنا. طيب انا لو قربت positively charged rod من a metal sphere، اللي هيحصل ان النيجاتيف تشارجز هتبدا تتجمع على السيرفيس، هتحاول تقرب من الرود ده. فانا عندي النيجاتيف تشارجز هتحاول تقرب بس مش هتنط للبوزيتيف تشارج، لان في اير والاير از ا جود ريزيستنس وما بيعديش، او جود انسوليتر فما بيعديش الالكترونز في الهواء. اوكي، فالنيجاتيف تشارجز اتجمعت هنا والبوزيتيف تشارجز اتجمعت الناحيه الثانيه، حصل لها ريبولشن من الرود. طبعا البوزيتيف تشارجز متوصله للارث، فالبوزيتيف تشارجز بتبدا على طول تتلغي لان الارث بيبعت لها نيجاتيف، او ممكن نقول ان البوزيتيف بيتشفط للارث فبتلغي. فبالتالي بيفضل عندي النيجاتيف تشارجز اتراكتد هنا، ما بتقدرش الارث يسحبها لان البوزيتيف تشارجز على الرود is attracting it to the other side على الليفت سايد.
فبالتالي النيجاتيف تشارجز بتفضل مشدوده والبوزيتيف تشارجز بتفضل تنزل تحت للارث، فبيتبقى عندي ايه؟ بيتبقى عندي بس النيجاتيف تشارج. فبيقول لك ان الارث كونكشن از ريموفد، وبعد كده شلت الرod ففضلت النيجاتيف تشارجز موجوده عندي، فاللي هيفضل موجود بعد ما الارث يتشال والرod يتشال النيجاتيف تشارجز. فالاجابه بتاعتنا هنا بيقول لك which diagram shows the charges on the sphere after the rod is removed، هتكون الاجابه سي، لان البوزيتيف تشارجز اللي كانت على الناحيه اليمين اللي ما كانتش مشدوده للرod الارث خدها، ولكن ما عرفش ياخد الارث النيجاتيف تشارجز لان هم كانوا مشدودين بالبوزيتيفلي تشارج رod على الناحيه الشمال. السؤال اللي بعد كده رقم 27 بيقول the voltage across a resistor of a fixed resistance changes. يعني انا عندي الفولت اللي هي البطاريه يعني، ومتوصله الريزيستور اللي هو اللود، يعني انا ممكن دي اعتبرها لامب، وهنا عندي بطاريه اللي هي الفولت ليها فولت معين، ودي ريزيستنس R. فبيقول لك which graph shows the current versus the voltage لما يتغير. طبعا الفولت ده بتاع البطاريه، كل ما ازود الفولت اللي هي الفولت ده بيدي لك انديكيشن للانرجي اللي بيديها للالكترونز اللي بتتحرك. فطبعا كل ما ازود الفولت كل ما الكارنت اللي ماشي جوه السيركت بتاعتي بيزيد، لان انا فولت يعني انرجي عاليه، فكل ما ازود الفولت كل ما ازود الانرجي، فعدد الالكترونز اللي بتمشي بتزيد اكتر واكتر كل ما ازود الفولت بتاعي لو الريزيستنس بتاعتي ثابته. فالكارنت هو عباره عن الريشيو ما بين الفي على الار اللي هي الريزيستنس بتاعتي. فكل ما ازود الفولت كل ما الكرنت يزيد، فدي علاقه لينير. فزي ما انتم شايفين هنا في اوبشن نمبر A ان كل ما الفولت يزيد كل ما الكرنت يزيد، فالعلاقه لينير. هنا زي ما انتم شايفين ان الفولتج ثابت، فطبعا دي ما بتجيبش حاجه ان الفولتج ثابت والكرنت بيزيد، ده ما بيحصلش، ده بيحصل بس لو الريزيستنس اتغيرت. هنا بيقول لك ان الكرنت ثابت والفولتج بيزيد، لا طبعا كل ما ازود الفولت كل ما الكرنت يزيد. هنا دي اتس ان انفرس ريليشن شيب، والاجابه برضو غلط لان لازم كل ما الفولتج يزيد الكرنت يزيد مش العكس. فالاجابه بتاعتنا هتكون A، كل ما الفولت يزيد كل ما النمبر اوف تشارجز تزيد، والنمبر اوف تشارجز از ان انديكيشن فور ذا كرنت، فالاجابه بتاعتنا هتكون A. سؤال رقم 28 وده اخر سؤال هنحله في part 2 عندنا، بيقول a wire of length 0.5 متر، نص متر، ده عندك سلك طوله نص متر، والاريا بتاعته الكروس سكشن الاريا بتاعته 1 times 10 to the power minus 6 متر سكويرد. فده الواير بتاعي وعنده ريزيستنس معينه 0.75. بيقول لك انا جبت another wire معمول من نفس الماتيريال بس الطول بتاعه 4 مرات اكبر من اللينث الاولاني 2 متر، التاني كان نص متر، فده 4 مرات، 4 في نص ب2، والكروس سكشن الاريا بتاعته نص الكروس سكشن الاريا بتاعت الواير الاولاني. فانا عندي واير طوله نص متر والعرض بتاعه مثلا 1 times 10 to the power 6، التاني اتخن ارفع شويه، يعني ده تخين شويه وطوله نص متر، ده ارفع نص الثيكنس بس اطول، يعني ده طوله نص متر وده طوله 1 متر. بيقول لك قارن لي الريزيستنسز بتاعه الواير ده بالواير ده. طبعا احنا عارفين ان انا كل ما ازود اللينث بتاع الواير كل ما الريزيستنس بتزيد، وكل ما اقلل الاريا بتاعه الواير الكروس سكشن الاريا بتاعه الواير كل ما الريزيستنس بتزيد برضه. لان انا ممكن تتخيل ان انا عندي الالكترونز دي عربيات ماشيه في الشارع، كل ما اوسع الشارع كل ما الريزيستنس هتقل. الريزيستنس من اسمها حاجه بتريزيست الموشن، اكن بالظبط حاجه بتعيق الموشن، فاكن بالظبط انا ماشي في شارع مكسر، فكل ما الشارع يكون ضيق كل ما الريزيستنس تكون اكبر، انا الاعاقه هتكون اكبر. لكن لما اوسع الشارع الريزيستنس بتقل، الاعاقه بتقل، فالعربيات بتقدر تمشي براحتها. ففي رول احنا المفروض نكون حافظينه او فاهمينه، برضو حافظينه وفاهمينه، ده اللي اتفقنا عليه، ان الريزيستنس بتاعتنا الار بتعتمد على نوع الماتيريال، الريزستيفيتي بتاعت الماتيريال نفسها، بس اهم حاجه بتعتمد عليها هي اللينث. كل ما اللينث يزيد كل ما الريزيستنس بتزيد، لان انا زودت الاعاقه linearly في الاتجاه اللي انا ماشي فيه، وانفيرسلي بروبورشنال مع الاريا. كل ما الاريا فالحاجه الانفيرسلي طبعا بنحطها تحت، والحاجه الدايركتلي بروبورشنال بنحطها فوق، فكل ما الاريا تقل كل ما الريزيستنس تزيد. انا عندي هنا اللينث زاد كم مره؟ زاد 4 مرات، فهضربها في 4 دي 4، والاريا قلت مرتين فانا هقسمها على 2، الاريا قلت مرتين. واحنا عندنا رول ماثيماتيكال بتقول لو انا قسمت الدينومينيتور يا جماعه، لو انا قسمت الدينومينيتور الرقم اللي انا قسمت بيه ده بيطلع لفوق خالص،
اوكي، لان هو الواطي خالص اللي هو اعلى اوطى رقم تحت ده بطلعه لفوق خالص. فانا اكني بالظبط ضربت الريزيستنس في 4 في 2 يعني 8 مرات. اوكي، فانا الريزيستنس بتاعتي كانت اصلا 0.75، فانا ضربتها في 8. لو جيت ضربتها هتلاقي في الاخر 6. فالانسر بتاعتي هتكون ان الريزيستنس بتاعت اللونج الواير ده واللي هو ارفع كمان هتكون دي. وعندي سؤال رقم 28 هنقف، وفي بارت 3 من نوفمبر 2018 هنكمل questions 29 لحد question 40. لو انت عندك اي اسئله سيبها في الكومنتس below. ممكن تبعت لي ايميل على موجود تحت في الديسكربشن لو انت محتاج اي حاجه. لو عندكم اي ايدياز لحاجات تانية محتاجين نحلها ابعتوا لي. share this video with your friends واسالوا اي اسئله في الكومنتس انا هرد عليكم. وبعد كده بعد ما تخلصوا الفيديو ده اتفرجوا على part 3 هنكمل فيه اخر part من paper 1 اللي عندنا دلوقتي. Thank you very much and good luck.